غالبا ما يقلقنا السعال الذي ينتاب الأطفال، وخصوصا في الأسابيع الأولى أو الأشهر الأولى من العمر. ومرد القلق مبرر، كون الجهاز التنفسي للأطفال يختلف عن الكبار، فإن أسباب حصوله ومضاعفاته تتفاوت وتختلف عن تأثرها. ويعتبر السعال ردة فعل طبيعية تقاوم بها الرئة لتنظيف القصبات الهوائية، وهي عمل لا إرادي، وفي بعض الأحيان تكون إرادية مفاجئة متكررة لتفريغ المجاري التنفسية العضوية، سواء أكان من المخاط أو من أي شيء آخر، نتيجة وجود مشاكل مختلفة. ويرتبط السعال كونه من أعراض إصابات الجهاز التنفسي، إما بحالة حادة أو مزمنة أو ما له علاقة بالجهاز المناعي. وتختلف أعراضه لدى الأطفال، فهناك السعال الذي يصاحبه القيء أو ارتفاع درجة حرارة الجسم، وهناك سعال لا ينقطع، ويوجد سعال صوته يخيف الأبوين لغرابته، وكذلك هناك سعال ينتهي بشهقة تشبه صوت الديك، إضافة إلى سعال مع صفير أو بدونه. فإن أسباب الكحة عند الأطفال عديدة، فقد تكون نتيجة عن تهيج ناتج بسبب الإصابة بميكروب معين، سواء كان فيروسا أو بكتيريا أو التهابا في الجهاز التنفسي العلوي أو السفلي، أو بلعه لأي جسم غريب، أو الارتداد المعدي المرئي قد يثير حساسية الطفل.